مرحبا بكم في هاد لا فيديو. دونك في هاد لا فيديو غادي نشوفو لي فونكسيون ايزويل. شنو هما لي فونكسيون ايزويل؟ كاين واحد 4 ديال لي فونكسيون كيتسموا لي فونكسيون ايزويل. كاين واحد النوع ديال هادو اكس كاري بلس بي اكس بلس سي، هادي شفناها في ترون كوما افيك ا ديفيرون دو زيرو، دونك هادي اون فونكسيون ايزويل. كاينه فونكسيون تانية هي اف ديال اكس تساوي ax plus b ls cx plus t، حتى هذه تتسمى فونكسيون ايزويل افيك هنا سي ديفيرون دو زيرو. و كاينه troisième fonction حتى هي فونكسيون ايزويل f de x égale racine ديال x plus a appartenant à R، le coefficient colonne appartenant à R. Ok, la quatrième fonction, il y a f de x égale ax à la puissance 3. هادو شناهم في ترون كوما، دونك هادو عندنا في ترون كوما، اما هادو بجوج عندنا في السيزيام، عندنا في اولى باك. دونك نبداو بالفونكسيون الاولى ايزويل الاولى. شنو هي بعدا الفونكسيون ايزويل؟ الفونكسيون ايزويل هي واحد لا فونكسيون اللي خاصك تكون عارف عليها كلشي. دونك فونكسيون ايزويل هي واحد الفونكسيون اللي خاصك تكون عارف عليها كلشي. شنو هي كلشي؟ الوغ جوج الحويجات اللي نورمالمون مهمين هما طابلو دو فارياسيون و لا كوب. الوغ هاد لا فونكسيون هادي بلس بي اكس بلس سي، بالنسبه للديمونستراسيون الا بغينا نعرفوا لا مونوطوني ديالها كنا درنا شي حاجه بحال هكا. دونك يسوفي ندير لو طو دو فارياسيون يسوفي ندير لو طو دو فارياسيون. دونك المهم غادي كاين عندنا هنا دو كا. حنا بالنسبه لطابلو دو فارياسيون ما كنعاودوش نديرو طو دو فارياسيون، كنديرو ديريكت. الو قلنا جوج ديال الحويجات اللي خصنا نديرو في كل فونكسيون ايزويل، جوج ديال الحويجات اللي خصنا نديرو اللي خصنا نعرفو طو دو طابلو دو فارياسيون، وخصنا نعرفو تاني حاجه نرسمو لا كوب سي اف. دونك جوج الحويجات، ولان اصلا هاد الا عرفتي الطابلو دو فارياسيون وعرفتي السي اف راك عرفتي كلشي على الفونكسيون، لان ماجوري مينوري بيريوديك بير امبير الفالور ماكسيمال الفالور مينيمال بوزيسيون ريلاتيف كلشي ممكن تجبدو ما بين السي اف والطابلو دو فارياسيون، كلشي ممكن تجبدو من هادو بجوج. الوغ داكشي علاش قلت لكم انا لي فونكسيون ايزويل بالعربيه هي الدواله الاعتياديه زعما غادي نعتادوا عليها، زعما غادي نولفوهم، غادي نعرفوا عليهم كلشي. الوغ هذه فونكسيون قلنا غادي نعرفوا عليهم كلشي. نبداو اول حاجه بالطابلو دو فارياسيون، اولا نبداو بهاد الفونكسيون الاولى هي اكس كاري بلس بي اكس بلس سي. دونك هاد الفونكسيون هذه فيها جوج ديال لي كا نورمالمون، فيها دو كا. شنو هما الدو كا؟ اول حاجه تنشوف هاد هاد الكويفيسيون ديال اكس او كاري واش بوزيتيف ستريكت ولا نيجاتيف ستريكت. إلا كانت نيجاتيف ستريكت غتكون حاجه اخرى، إلا كانت بوزيتيف ستريكت غتكون حاجه اخرى. دونك إلا كانت بوزيتيف ستريكت غادي نديرو الطو فارياسيون. المهم حنا غادي نلقاو الريزولطا هي هادي، حنا ما غاديش نعاودو الطو فارياسيون راه درناها. المهم الريزولطا غنلقاو هي هادي. طابلو فارياسيون ديال اف واحد، اللي ما شافش طابلو فارياسيون يعاود يشوف المونوطوني وطابلو فارياسيون. الو غادي نلقاو اكس هنا اف، هنا موان لانفيني، هنا بلس انفيني. هاد الفونكسيون هادي غنلقاوها ديكرواسونت من موان لانفيني حتى موان بي سور 2 ا. شنو هو موان بي سور 2 ا؟ موان بي هو الكوفيسيون ديال اكس. الوغ موان بي سور 2 ا كنشوفو بي وكنشوفو ا بلس انفيني. دونك هنا كتكون ديكرواسونت وهنا كرواسونت، وهنا كنديرو اف ديال موان بي سور 2 ا، كنديرو اف ديال موان بي سور 2 ا، وهنا ما كنديرو والو، هنا ما كنديرو والو، ونورمالمون هنا بلس انفيني وهنا بلس انفيني. بالنسبه لاكوب كيفاش كتكون دايره لاكوب؟ دونك غادي نرسم واحد لو بوين كتكون هي البوين مهمه، انا غادي نشيط ليها. شنو هي البوين اللي هي مهمه هنا في هاد لاكوب؟ دونك البوين اللي مهمه في لاكوب هي واحد لو بوين تيتسمى لو سومي اوميغا. دونك نرسم اوميغا. اوميغا هما هادو اللي لقيت هنا لي كوردوني. الوغ اوميغا هي موان بي سور 2 ا و اف ديال موان بي سور 2 ا، هذا تيتسمى لو سومي. باغ اكزومبل مثلا جاتنا لي كوردوني جاونا هنا، جاتنا هاد اوميغا مثلناها في الغوبير، جاتنا هنا هذه هي اوميغا. من بعد شنو كندير بخط متقطع، كندير واحد لا دغوات اللي هي فيرتيكال بحال هكا، كندير واحد لا دغوات اللي هي فيرتيكال. من بعد شنو كناخذ واحد طابلو مثلا صغير،
غير من هاد موان بي سور 2 ا بلس انفيني. المهم الشكل كيفاش كيكون داير، هذه هي اوميغا. المهم لا كوب كيفاش كتكون داير، قلنا حنا جوج الحوايجات اللي خصنا نعرفو، طابلو فارياسيون و لا كوب. هاد طابلو فارياسيون هو هذا، و السي اف هو هادشي اللي غنرسم دابا. جوج الحوايجات اللي خصك تعرف هاد لي فونكسيون ايزيال كاملين. بالنسبه لنا الكراف كيفاش غادي يكون، غادي يكون داير بحال هكا، داير بحال هكا الاتجاه هذا. كناخدو بعض النقاط هنا ونمثلو، و حنا انا ندير معكم اكزامبل نشوف كيفاش داير، وكيكون الجهه الاخرى داير بحال هكا. هاد الشكل هذا دونك هاد السي اف، هاد الشكل هذا تيتسمى بارابول. هاد لا كوب ملي كتكون دايره بحال هكا تيتسمى بارابول. بارابول. الوغ قلنا ملي تيكون ا بوزيتيف، شوف الطابلو دو فارياسيون كيفاش كيكون داير، حتى لا كوب كتكون كتشبه ليه. الا لاحظتي الطابلو دو فارياسيون هنا ديك كرواسون هنا كرواسون، كنلاحظوا شي الشكل كيفاش داير، حتى هنا لا كوب شي كيفاش دايره. وهاد لو بوين هذا اوميغا مهم، هذا تيتسمى لو سومي، هذا تيتسمى لو سومي ديال السي اف. الوغ هاد البوين هذا تيتسمى لو سومي ديال السي اف، وهاد السي اف تيتسمى بارابول. او جوج الحوايجات تيتسماو لي كاركتيرستيك ديال لا كوب ديال هاد لا بارابول، هو هاد لا دغواط هادي. الا كانت مثلا هنا كتكون كدوز شحال لابسيس هنا هو موان بي، هو موان بي سور 2 وديك العدد اللي كتكون لقيتيه في الطابلو. بالنسبه للاوميغا هو هذا موان بي سور 2 اف ديال موان بي سور 2. بالنسبه للكا اللي كيكون ا نيجاتيف نفس الشيء. انا غادي ندير هادشي يعني اون جينيرال، وغناخدو واحد ليكزومبل باش نفهمو بها اكثر هادشي. الوغ الا كان ا نيجاتيف كيكون طابلو الفارياسيون العكس ديال هذا، كيكون طابلو الفارياسيون بحال بالنسبه لهنا شنو كندير اكس، بالنسبه لهنا اف، هنا موان لانفيني، هنا موان بي سور 2 ا، وهنا بلس انفيني. هنا كتكون العكس، كتكون كرواسونت، هنا ديكرواسونت. هنا اف ديال موان بي سور 2 ا. بالنسبه لاكوب عاود نفس الشيء، لاكوب غتكون دايره بحال هكاك. مثلا اوميغا جاتنا، حنا نقولوا مثلا في نفس البوزيسيون غير غير اولا مثلا اوميغا جاتنا هنا، واخا نديرو اوميغا جاتنا هنا. قلنا من بعد شنو كنديرو، اوميغا نفس البوان هو موان بي سور 2 اف موان بي سور 2، لي كوردوني ديالو كيكونوا في الطابلو هنا. دونك رسموا هاد لا دغواط هادي اللي تتسمى اكس دو سيميتري. علاش كيتسمى اكس دو سيميتري؟ حيت الا لاحظتوا هنا لا كوب كيفاش دايره سيميتريك، متماثله بالنسبه لهاد لاكس، متماثله بالنسبه لهاد لا دغواط هادي. الوغ سي اف راه كتبان لينا متماثله سيميتريك بارابور هاد لا دغواط هادي اكس ايكال موان بي سور 2. وفنون هنا الوغ قلنا الا كانت اوميغا بحال هكا، لا كوب كيكون دايره بحال هكا، هاد شبه للطابلو. دونك كتكون دايره بحال هكا. كناخذوا غير بعض النقاط باش نجيبو الشكل مضبوط. كتكون دايره بحال هكا حتى هي تتسمى بارابول. الوغ حتى هي تتسمى بارابول. هذه هي السي اف، السي اف تتسمى بارابول. مزيان. الوغ هاد الفونكسيون ايزويال هادي قلنا خصنا نعرفو الطابلو فارياسيون ديالها، وخصنا نعرفو نرسمو لا كوب. نشوفو شي اكزامبل نوضحو اكثر. بالنسبه خصني نفرق ما بين اول حاجه خصني نشوف هاد ا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. هاد ا اللي كاين هنا الا كان بوزيتيف دونك شوف كيفاش كيكون الشكل داير، الا كان نيجاتيف كيكون الشكل داير بحال هكا. اش قلت لكم في الاول كتكون عارف عليها كلشي، لان هذه فونكسيون اللي تكلمنا على بير ماشي بير، لان الا كانت بير خاصها تكون لا كوب ديالها سيميتريك بارابور لاكس هذا، ولكن هي ماشي سيميتريك بارابور لاكس هذا، بارابور هاد لاكس. دونك ماشي بير، ماشي امبير، لان الا كانت هذه ني با امبير، باسكو الا كانت امبير خاصها تكون سيميتريك بارابور او لوريجين دو روبير du repère. Alors n'est pas une fonction impaire. نفس الشيء بالنسبه لهنا. بالنسبه للفالور ماكسيمال هنا كاينه اون فالور ماكسيمال هي هذه، حيت اقصى قيمه شوف هاد لا فالور طالع حتى لهنا عاود تهبط، يعني هاد لا فالور هذه تتسمى فالور ماكسيمال. نقدر نجبدها من هنا، اعلى قيمه هي هذه. الوغ هذه هي اف ديال بي موان بي سور 2. هنا كاينه فالور مينيمال، ولكن فالور ماكسيمال ما كايناش، حيت هنا فالور ماكسيمال ما عارفينش شنو هي اعلى قيمه. اما هنا كاينه فالور ماكسيمال، هنا فالور مينيمال هي اللي ما كايناش. مزيان. ناخذ شي اكزامبل دابا نشوفوا هادشي كيفاش غنديرو. باغ اكزومبل خدينا هاد لا فونكسيون هادي f de x égale x au carré moins 3x plus 1. هاد لا فونكسيون هادي شنو غنديرو؟ اول حاجه غنكتب on f est une fonction usuelle avec a شحال كيساوي a دابا الكوفيسيون a هو هاد الكوفيسيون ديال x au carré اللي هو 1. خصنا نقول واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. بوزيتيف اي موان بي سور 2 ا. شحال موان بي سور 2 ا خصنا نحسبو؟ دونك هي موان 3 على 2 ا هي 1، دونك هي 3 سور 2.
دونك ديريكت غندير طابلو فارياسيون. هنا نقدر نقول اف دو اكس سيكري سو فورم ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي تاهي نقدر نقولها افيك هادشي، نقدر نقول الفونكسيون ايزويال اللي بغيت. من بعد كيفاش غيكون طابلو دو فارياسيون؟ دونك طابلو دو فارياسيون غيكون داير بحال هكا. دونك قلنا ملي كيكون ا بوزيتيف كنديرو هنا مول انفيني توجور هنا بلس انفيني، حيت لو دومين ديال هاد فونكسيون هو ار، فونكسيون بولينوميال دائما هادي الدومين هو ار. هنا اف، وهنا قلنا من مول لانفيني حتى لهاد العدد اللي حسبنا موان بي سور 2 ا، دونك 3 سور 2. كيفاش دايره لا فونكسيون ديكرواسونت، وهنا كرواسونت. وهنا شنو خاصني نحسب؟ خاصني نحسب اف ديال 3 سور 2. اف ديال 3 سور 2 الا درت واحد الكالكول بسيط، الا عوضت هنا نعوض هنا باش نحسب اف ديال 3 سور 2. الا عوضت هنا 3 سور 2 او كاري هي 9 سور 4 موان 3 سور 2 هي موان 4 موان 9 moins 9 pardon sur 2 il y a moins 9 sur 4 plus donc 4 alors atteignez moins 5 sur 4 هذه عطيني هي moins 5 sur 4. بالنسبه لا كورب سي اف دونك السؤال اللي عطاك فونكسيون بحال هكا وقال لك حنا نشوفوا لي زيكزيرسيس ضروري نشوفوا لي زيكزيرسيس دابا لي زيكزامبل. دونك الا عطاك فونكسيون بحال هكا وقال لك تراسي طابل فارياسيون غدير ديريكت طابل فارياسيون بحال هكا، ما كنديروش لو طو فارياسيون ولا داكشي اللي كنا كنديرو قبل، حيت قلنا هذه فونكسيون ايزويال ما كنعاودوش الخدمه ديالها من الاول، خصنا نكونوا عارفين طابل فارياسيون كيفاش كنديرو طابل فارياسيون ديريكت، كنديرو هذه الخدمه اللي كنديرو. دابا بالنسبه لا كورب سي اف، الوغ لا كورب سي اف كيفاش كتكون دايره؟ دونك اول حاجه قلنا سي اف est une parabole. هاد لا فراز هادي ماشي بالضروره كنقولوا دابا الريداكسيون اللي هي بارفيت ماشي بالضروره تكتبها. est une parabole دو سومي. شنو هو لو سومي ديالها؟ اوميغا، و اوميغا كيكونوا لي كوردوني ديالهم كتجبدو من هنا 3 sur 2 moins 5 sur 2. et مثلا داكس كيتسمى لاكس دو سيميتري، et d'axe de symétrie d'axe de symétrie x égale هذا العدد هذا دائما لاكس دو سيميتري كيكون x égale هذا 3 sur 2. لاكس دو سيميتري هو داك اللي يمثلنا. دونك بالنسبه لهادوك كيتسموا لي كاركتيرستيك، يقدر يكون شي سؤال يقول لك دوني او ديتيرميني لي كاركتيرستيك ديال هاد سي اف، تقول له لو سومي هو اوميغا كنجبدو من هنا من 3 sur 2 اف ديال 3 sur 2 اللي هي moins 5 sur 2، هذا هو لو سومي. وبالنسبه لاكس دو سيميتري هو ديك 3 sur 2 x égale 3 sur 2. لاكس دو سيميتري et d'axe de symétrie la droite normalement هنا ممكن نزيد نقول la droite d'équation اولا نقول la droite d'équation x égale 3 sur 2. بالنسبه لاكوب كيفاش كندير نتراسي هاد لاكوب؟ الوغ اول حاجه كندير نرسم الغوبير. دونك الا كنطلب مني لونيتي ديال الغوبير نحترمها، الا كنطلب مني مثلا 1 سنتيم ولا 2 سنتيم نحترمها. دونك كندير هاد الغوبير هذا. من بعد شنو كندير؟ كنرسم اوميغا لو بوين اللي هو اسونسيال، ولا نسميه مثلا الغوبير او اي جي. الوغ رسم لو بوين اللي هو اسونسيال اللي هو اوميغا. اوميغا هو هذا 3 sur 2 moins 5 sur 2. 3 sur 2 هي 1,5. الوغ الا كانت هذه هي 2 غتكون 3 sur 2 هي هذه moins 5 sur 2. moins 5 sur 2 هي moins 2,5. دونك هذه هي moins 1، هذه هي moins 2، هذه هي moins 3 moins 4. الوغ غيكون هنا دونك غادي ندير 3 sur 2 وغنهبط حتى للبوان هذا moins 1. هذه moins 5 sur 2 دائما نديرها بالكالكولاتريس ونشوف شحال عطيني بالفاصله. دونك هي moins 2,5 هذه. دونك عطينا اوميغا هي هذه اوميغا البوان مهمه في لاكور، خصك ضروري ترسم هاد اوميغا. الا ما رسمتيش اوميغا ما تقدرش تجيب الشكل صحيح. من بعد شنو كندير؟ كنتراسيو هاد الضغوط هذه ولكن غير بنقاط متقطعه. هذه هي لاكس دو سيميتري اللي كتبت عليها، هي نكتب عليها هنا x ايكال هاد العدد هذا 3 sur 2. من بعد لاكو كيفاش غتكون دايره؟ واش غتكون دايره هكا او العكس او لتحت؟ دونك لاكو ايت اون بارابول. حنا غنعرفوا البارابول لا بارابول كيفاش كتكون دايره. دونك كيفاش غادي نرسمو؟ حنا غنشوفو مزيان من هنا من الطابلو. هنا الطابلو الفالور مينيمال بعدا هي moins 5 sur 2 باش نتفقوا عليها. الفالور مينيمال حيت لا فونكسيون ديكرواسونت من بعد كرواسونت، الوغ لا فالور مينيمال هي moins 5 sur 2. واخا ما علينا. دونك من الطابلو كتبان لينا لاكو غتكون دايره بحال هاد الشكل هذا.
دونك لا كورب تكون دايره بحال هكا. يعني شنو كندير انا باش نجيب الشكل مضبوط؟ كناخذ واحد الطابلو صغير مثلا ندير فيه واحد 3 ديال لي فالور ولا 4 غير من الجهه هذه. مثلا ناخذ هنا اكس وهنا كناخذ اف دو اكس وكناخذ مثلا 2 ناخذ مثلا 3. نقدر نستعمل الكالكولاتريس تحسب لي فالور بالزربه. نقدر ناخذ عاوتاني هنا 3 قلنا وهنا 4 مثلا. نقدر ناخذ 4 الا جاتني ساهله. دونك هنا نحسب ليماج ديال 2 الا عوضتي ب 2 هنا شحال عطينا 2 او كاري هي 4 موان 6 هي موان 2 بلس 1 دونك هي موان 1. ليماج ديال 2 هي موان 1. ليماج ديال 3 شحال ليماج ديال 3 الا عوضتي ب 3 او كاري هي 9 موان 3 في 3 هي موان 9 0 دونك 1. ليماج ديال 3 هي 1. الا عوضتي ليماج ديال 4 4 au carré هي 16 moins 3 fois 4 هي هي 4 plus 1 هي 5 دونك ليماج ديال 4 هي 5. شنو غادي ندير من بعد؟ هاد لي زيماج قلنا عمرنا الطابلو هذا. ليماج ديال 2 هي موان 1 عوضنا غير في فونكسيون اف. هنا ليماج ديال 3 هي 1 ليماج ديال 4 هي 5. غنمشي لهاد العدد هادو نمشي ل 2 ليماج ديالها هي موان 1 دونك غندير هنا 2 في لاب 6 موان 1 في لوردوني هي هاد البوان هادي. عاوتاني ليماج ديال 3 هي 1 هي 3 ليماج ديالها هي 1 دونك هنا. عاوتاني ليماج ديال 4 هي 5 غتكون مثلا حنا مكملناش ولكن المهم غتكون هنا ليماج ديال 4 هي 5. شنو غندير؟ غنحاول ندوز من هنا بحال هكا لاكو نحاول نرسم بحال هكا منديرش المسطره كاع نستعمل غير يدي. دونك غندير بحال هكا وهنا غنحاول هاد الشكل ما يجيش. الوغ هنا نحاول ندير لي سيميتري بارابور هاد لاكس هذا لي سيميتري تقريبا كاع ماشي مشكل. هنا ليماج ديال 1 راه تكون هادي 3 دونك هادي تكون هي 0 نورمال. هنا ديال 4 تكون هادي هي هنا 4 دونك 2.5. الوغ لا كوب نحاول ندوزها من هاد لي بوين هادو. دونك هادي هي لا بارابول سي اف. الوغ سي اف كتكون دايره بحال هكا. دونك بالنسبه للفالور مينيمال غتكون هي هادي مثلا هي موان 2.5 هي لا فالور مينيمال هي ادنى فالور كاينه. لا فونكسيون تبان لينا بان هاديك كرواسونت هنا ومن بعد عاوتاني كيفاش دايره كرواسونت. تري بيان. الوغ بالنسبه للفونكسيون ايزويال هادشي اللي خاصنا نكونوا عارفين. خاصنا نكونوا عارفين طابلو دو فارياسيون خاصنا نكونوا عارفين كيفاش نرسموا لا كوب. دونك شوفوا معايا تبعوا معايا في لي فيديو اللي من بعد غادي نديرو فيهم ان شاء الله لي فونكسيون ايزويال اللي بقاو. Merci de votre attention et on se rencontre في les vidéos اللي جايين ان شاء الله.